صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ الله يخلي لكم مماتكم، الله يخلي لكم والديكم، الله يمتعكم برضاعتهم، الله يخلي لكم وليداتكم، الله يمتعهم برضاعتكم، الله يمتعكم بالبر ديال وليداتكم، الله يمتع والديكم بالبر ديالكم، الله يحفظ لكم وليداتكم وتشوفوهم كيف ما بغيتو كيف ما تمنيتو، والهلا يضيم لكم حال، والهلا ينزل لكم دمعة. اطلبوا من الله يخلي لكم والديكم، والله يطول لكم في عمرهم، والله يبارك لكم في صحيحتهم، ويبقاو قدامكم تشوفوهم كل صباح وكل عشية. اللي عنده ميمتو اللي عنده باه ما ينساش يبوس ليه يديه وراسو، ويتحنى حتى على رجليه، ويركع ويبوس لأميمة رجليها والأب ديالو رجليه. عندما يؤلمك القرب فالبعد لا يكون بغضا، إنما مساحة تتركها لقلبك حتى لا يؤلمك أكثر. ابتعد مهما كان الشخص نورك، فالمصباح الذي يمنح الفراشة نورا يحرقها إذا ما بلغت بالاقتراب، والبحر الذي يروي ما حوله سيغرقك إذا ما تعمقت بدخولك فيه. البعد ليس دائما خسارة، إنما هو مسافة أمان تتدارك بها نفسك، وتعيدك إلى رنيم خطوط الحياة، لل- للأقوى، فالحياة للأقوى، للصداقة، لكافة العلاقات. مسافة أمان تعيد لقلبك توازنه ولروحك سلامها. هاد الكاس كان في يديا وتهرس، كان زوين، كنت كنشرب بيه، كنت معجبة بيه، ولكن من تهرس ما بقى فيه ما يتجمع. كذلك نفسي حتى هي تكسرات ما بقى فيها ما يتجمع. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الباقية الصالحات. استغفرك ربي وأتوب إليك.